وحرن المسن وحرن البلاد بلاد العراق آخر شبر من العراق حررها من هؤلاء الغاصبين. بسم الله الرحمن الرحيم. اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. الله أكبر. تذكر ديار والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل العفو والرحمة وأهل التقوى والمغفرة. أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد الحمد لله.